الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. رئيس هذه الرحلة الشيخ شريف الحسن القاسمي رئيس فيض القرآن منdy، ورئيس هذه الدار الأخ عبد الرحيم الزيائي القاسمي حفظ الله ورعاه، وأعزاء هذه الرحلة وإخواني من الطلبة والأساتذة، نحن نشكر الله تبارك وتعالى شكرا عظيما أن يأتينا فرصة إلى حضور في هذه الرحلة. رحلة لتعليم اللغة العربية، لأن اللغة العربية هي أم اللغات، أحسن اللغات وأجمل اللغات وأقوم اللغات، لأن الله تبارك وتعالى نزل كلامه وكتابه في هذه اللغة الكريمة، وبين رسول الله صلى الله عليه وسلم أحكام الإسلام في هذه اللغة الكريمة. أيها الطلبة والإخوان مرة، للتعليم هذه اللغة هناك منهجان: الأول الطريقة والثاني السليقة. الطريقة معناه من النحو والصرف، أي مبتدأ خبرا نعتا منعوتا وحرف الجر اسما وفعلا وحرفا هكذا. والسليقة هو إعطاء من الرب أن يقرأ أمامنا عبارة ونحن نجد السرور في أنفسنا، هذا هو السليق. كان هناك في الأيام الماضية رجل شهير في النحو، أبو العباس السالم، وكان عنده رجل أبو العباس المجاهد. قال أبو العباس له: اشتغل أهل القرآن بالقرآن فازوا، واشتغل أهل الحديث بالحديث ففازوا، واشتغل أهل الفقه بالفقه ففازوا. أنا اشتغلت بزيد وعمر، لا أدري ماذا يفعل بي في الآخرة. وتأسف، تأسف كثيرا. ذهب أبو المجاهد إلى البيت ورأى تلك الليلة رسول الله صلى الله عليه وسلم في منام، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا أبا بكر اقرأ لي أبو العباس السلام مني وقل له إنك على علم مستطيل، لأن هذا الكلام أي هذا العلم أنه هو الصرف، هذا هو علم العالية، هذا هو السبب إلى التعليم إلى اللغة العربية. لا نستطيع أن نتكلم بهذه اللغة إلا أن يكون عندنا علم النحو والصرف. هذا العلم الصرف لازم لكل واحد إن أحد منا نريد أن نتكلم بهذه اللغة، أي اللغة العربية، لازم لكم
نحو لازم، صرف لازم، وعمل لازم، وبعد ذلك سليقة لازم. لا كما يكون كما يبين أمامكم الأخ عبد الرحيم. نحن ندعو الله تبارك وتعالى ونعبد الله تبارك وتعالى أن نعلم هذه اللغة، أن نسعى في نأخذ هذه اللغة الكريمة. وهذه الحفلات لما أنتم كلكم كأطفال أنتم تنظرون معرفة الطفل الصغير حينما أراد أن يمشي ويقوم ويسكت، مفهوم؟ هنا الطفل الصغير أي من كان إن أراد أن يمشي ويقوم ويسكت ويقوم ويسكت هكذا ويستطيع أن يمشي. هكذا الطفل الصغير حينما جاء في المدرسة هو يتعلم هذه اللغة ويكون في أيام آخر هناك ويستطيع أن يتكلم بهذه اللغة. هنا بس أكتفي بهذه الكلمة. أخيرا أقول كان في أكابرنا الشيخ أبو الحسن الندوي رحمه الله، وكان مشهور في هذه اللغة، وقال قد قرأت كتاب قليلا ودمنا 1000 مرات. هم 1000 مرات أن يستطيع. وكتب في كتابه قصص النبيين للأطفال كأن الإنسان لا يستطيع أن يعيش كإنسان إلا أن يكون عنده نور، وذلك النور هو نور الأنبياء يهتدي به الناس. إن لم يكن عندنا نور وإن لم يكن عند الناس النور يكون كخبط الأشواع. أتعرفون كم قتل في الحرب الأولى وكم قتل في الحرب الثانية؟ يكتفي. أقول لكل واحد منا أن نسعى أن نأخذ هذه اللغة بالجمع. أقول قولي هذا أستغفر لي ولكم ولسائر وسائر الإخوان، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.